نجحت في ال test هذا، غادي نحل لك ال coffre ونعطيك الامانة اللي راهي تما. مور présentation تحل ال coffre. هاي 208 داخله، هاي لك البي ام داخله. نحبس لك بي ام. حبس لي البيع. خويا السلام عليكم، عندك سيارة ما شاء الله. معليش راني نصور فيك. معليش. معليش خويا، نحتاج l'auto تاعك دقيقة نديرو présentation. والله لا صح، معليش خويا، طريق السلامه، الله يفتح عليك. البي ام صاحبي، راح لنا البي ام، جاب لي ربي توسوسنا. حبسوا الايبيزا، لا حبسوا البورش موراها، حبسوا البورش موراها. خويا بسم الله ما شاء الله، السلام عليكم. واش راه خويا؟ لاباس؟ غاية لاباس bien. حبينا نديرو présentation السيارة تاعك. واش السيارة هذه كيسموها؟ سيارة Porsche Boxster. Est-ce que تعطينا دقيقة من وقتك نديرو لها présentation rapide rapide مع خونا؟ Y a pas de problème. هاو خونا ناس ملاح، vrais les hommes. عجباتك؟ تعرف لها هذه ولا ما تعرف لها؟ جيميني تاع الوطن. جيميني تاع الوطن. بوكستر. انا خلي 718، دروك تشوفوا معنا نديروا لها présentation détaillée. هاو خونا دار فينا المزية، يعطيك الصحة خويا. السلام عليكم، اليوم راهي عندنا هذه السيارة كابريولي من عند بورش، سيارة رياضية وفخمه، بسم الله ما شاء الله. الحاجة الاولى اللي نشوفوها في l'avant هاد ال capot العوج اللي هي اللمسة تاع بورش. عندنا les feux تاعنا système LED من عند بورش اللي يجي فيه quatre LED اللي يعطوها design agressif surtout في الليل. La jante الكحله من عند بورش مع les traits اللي مبنتر بالغوش اللي يعطيها وقفه ما شاء الله. نشوفوا ثاني في الجنب تاع هاد السيارة بلي هي راهي هاوده على الارض باش يعطيها aérodynamisme شباب بزاف، يقلل من الاحتكاك تاعها مع الهواء. La touche تاع بورش في les feux arrière. وعندنا هذا ال béquet اللي هو يخرج وحده électrique كي dépasser سرعة 120 كم في الساعه، ونجمو نخرجوه ثاني من واحد ال bouton عندنا دايرة تاعنا بورش. Deux sorties اللي من عند بورش يعطيها signature شابه بزاف. ثاني نشوف هنايا داخل تاع السيارة، نشوفوا باللي بورش عمرها ما تستغنى على الجمال تاعها تاع الداخل. الكراسي تاعها مصنوعين بواحد الجلد فاخر بزاف، مقاعد مريحه اللي يعطوك نتايا ثبات نتايا والمرافق تاعك في المنعرجات وحتى في السياقه. وهاد الكراسي من عند بورش سموهم Adaptive Seat Plus. نجو هنايا نشوفوا ال tourne-minute تاع بورش اللي ما تسمحش فيه، plus هاد l'écran magnifique. هاد ال levier de vitesse يتحكم في la boîte PDK 7 rapports. عندنا ثاني هذا السقف من عند بورش اللي يتفتح ويتغلق électrique في نفس seconde. نروحوا نشوفوا المحرك تاع هاد السيارة. Capot ما نلقوش المحرك، وين راه المحرك تاع بورش؟ شوف خلفية السيارة باش تشوف المحرك تاعنا. كي نطلعوها ثاني ما غادي نلقاو والو، بصح نلقاو وين نديرو الزيت، la jauge تاع الزيت، وين نزيدو liquide de refroidissement وسائل تبريد المحرك تاع هاد السيارة. هذا المحرك عبارة عن موتور 4 cylindres flat 4 اللي يعطينا 350 حصان، 420 newton mètre de couple، اللي يعطينا تسارع من 0 ل 100 في 4 ثواني فاصل 2، اللي فيه علبة سرعة PDK من عند بورش بسبع سرعات. ولا راك باغي حتى واحد ما يشوف فيك في الطريق وتفوت inaperçu، ما عليك غير بورش 718. C'est bon امين، كملت؟ C'est bon, OK. نشوف شي كاين في البورش. بدنا نهضروا مع مولاها نرميرسي وهو سهل. خويا بارك الله فيك على وقتك وشكرا جزيلا اللي عطيتنا من وقتك. عندي سؤال واحد برك par curiosité، حبيت نعرف السيارة هذه est-ce que تستعملها كل يوم ولا de temps en temps؟ نستعملوها للافراح، اعراس. سما حبيت تقول لي هذه السيارة تاع location هكا للكراء، سما عندك agence de location. Location. ربي يسخر لك في التجارة تاعك. On sait jamais المتابعين تاعنا يحبوا يعرفوا كيفاش اسموها l'agence تاعك. عندنا في مستغانم بيبا location، وفي وهران افراح location. معليش من بعد اعطيني le nom، numéro téléphone، غادي نطاقيه. On sait jamais ثاني حنا نربحوا عليك ان شاء الله، كيما عاونتنا نعاونوك حنا ثاني. بارك الله فيك خويا العزيز وتلاقوا ساعة الخير. السلام عليكم ورحمة الله. باغي تحل ال coffre؟ بسم الله، حل ال coffre. هادو تاوعي. هذا واش هذا شهو؟ فوتوغرافي كاع. ودرت لك فيه كاع ال matériel خويا. ثم هذا. Caméra professionnelle Canon. Canon. انا ما نعرفش، على كل حال انا كلفت انسان يكثر خيره، شرى لي كاع ال matériel واش يلزم وجابه لي. دروك من راه عندي هذا ال matériel، المتابعين تاعنا توقعوا غادي حاجة مهبوله وخارقه للعاده، qualité d'image، qualité de son، même المعلومات، غادي نهبلوكم بالمعلومات. هذا ميكروفون، هذا GoPro. GoPro. حاب دير les test drive، les batteries بالزيادة باش ما تطيحش en panne. Stabilisateur تاع الكاميرا عندك، هذا le pied عندك stabilisateur. وريني حنت يديك هذه. يا جماعة الخير قولوا لي عرفت ندير له اختيار مفاجاة اللي جبتها له اليوم. راني درت اللي عليا. حطوا الفيديو تاعنا وخلوا المتابعين تاعنا يتهلاو فيك في التعليقات. ان شاء الله. هذه هي. ان شاء الله. تهلا لي في روحك، هيا في امان الله، بقاو على خير.